أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين في قناة فايز تيوب. أخيرا وبعد طول انتظار نزل تردد قناة طيور الجنة على القمر الصناعي النيل سات. فبعد غياب طويل أعلن خالد مقداد على التردد الجديد للقناة، وسوف نعرض لكم الآن في هذا الفيديو التردد. ولكن قبل ذلك نتمنى منكم بهذه المناسبة السعيدة الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. فتردد قناة طيور الجنة على النايل سات هو 11258، ومعدل الترميز 27500، ومعامل التصحيح 5/6. وكما عرضنا لكم هذا تردد قناة طيور الجنة على القمر الصناعي النايل سات والذي نزل هذا اليوم. وفي ختام الفيديو أعزائي المشاهدين نتمنى منكم دعمنا بالإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، ونتمنى لكم مشاهدة ممتعة لقناة طيور الجنة على النايل سات، وإلى اللقاء.